هسه مو باجي ناشر على الفيس صدق. يا يما ايش بيك؟ اسكت اسكت، خلينا نفتهم الفيلم. يا ايش ناشر؟ قل ايش ناشر على الفيس؟ ناشر يشعر بالمرض. يعني شو ودي لسيت لايكات لو كارتون تعاليق. والله موتونا موتونا بهالفيس هذا. جانا عيد الحب وبدت المنشورات، الحين ينقلب الفيس روضة مو فيس. كل ساعة من شلون دب دب والحدايق ظلت باور. صدق يما تقبلي بهذا الحكي. يا يما فلك طهرة غير تذكرني باكر عيد الحب. لا مسوي كليجه، لا جايب العصير، باكر يجونا الخطار شلون صديق كذي بحالها يا يما. يما يا كليجه، يما يا كليجه، صدق كذي مو كليجه. هذا عيد الحب، كل واحد يطلع ويا حبيبته، يمشون بالمدينة، كل واحد يجيب لها دوب ورده، مو كليجه والناس تجي. يما انت يما صديق كذي باهم حاله والله. يا يما جانا ابو حسين رقيه ما جاب لي بالعيد، صدق كذي يقعد النص ويعلف بهالكليجه هاي، قضى الكليجه كلها قبل لا يجينا الخطار. صدق كذي بقول لك يما صدق عاد طار الفيس، ايش ما تسوي لي فيش؟ خلينا نتفيس مثل البنات. يما شو تسوي بالفيس؟ بس قولي لي شو تسوي بالفيس؟ يعني شو اسميك؟ ام حسين يا روحي، ام حسين ضاغطتهم، شو ليش بالفيس يما؟ ذيك قالت لك على الفيس يا سويت يما قايمة قايمة. خبيع عشان نسيت والله شو اجيب وياي؟ خلينا نخبر عليوي وين راح النقال؟ اي عليوي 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 هذا عليوي. وش الو؟ اشتعلوا اهلي على هالصوت الحلو. منو اللي اشتعلوا؟ ومنو بالله عيد؟ اشتعلوا اهلي اشتعلوا. ولك انا امك ابوك وين؟ جايتك ولا جايتك؟ شو امي؟ لا يا زمن وش باقي اكثر ما خذا. اشتعلوا وينك مو لك؟ هذه اللي يقولون عليها في منتصف الجبهة، في منتصف الجبهة والله.